تعالوا معنا اليوم بدنا نسوي بودرة مرقة الخضار. هذا بدل ما تستعمل الأشياء اللي بتشتريها من المحلات، معظم فيها بيكون فيها مواد حافظة مسرطنة ملونة سكر ملح، وما بتعرف وين المواد كلها جاي. مرتي قررت بدنا نحاول نعمل كل إشي عندنا في البيت. هي المكونات هدول عبارة عن خضرة مجففة عضوية، تقدر تشتريها من أي محل. بتستعملها للشوربات والشغلات هاي، وبتحط فيها بهارات تانية مشكلة زي ما انت بتحتاج انت وعيلتك حسب رأيكم، يعني مش مضطر انت تحط. طبعا تطلع تحت حاطين احنا المكونات واحدة واحدة خلال الفيديو كامل، مش بدك تحط هلا مثلا كوب بصل كوب هذا، لا، كلها مشكلة هي اصلا. وهي بعض البهارات والمكونات التانية اضافية بتحطها. بدك تحطها بمكسر، هذا المكسر حسب انت احتياجاتك، في ناس بيحبوها خشنة في ناس بيحبوها ناعمة. إذا حبيت تمسك من هذا الحشيش اللي على الشمال كمان بالصورة حطه، ما في إشكالية، بس المهم يكون ناشف مش حي. هلا أنت هون بتعمل فرم لكلياته، وبتحبه ناعم بتضلك أكتر، بتحبه أنعم لسه في جهاز تاني بعمل لك إياه أنعم. يعني بتقدر تصرف مصاريك بطريقة مختلفة عندنا في البيت، عرفت؟ إشي خشن إشي ناعم. ما بعرف ليش واحد ما بنفع، لازم يكون عندنا لكل إشي. المهم بس تخلص هيو، شايف لسه فيه قطع بتمسكه وبتحطه. هذا بنحط بالشوربات، بنحط بأي شيء ممكن تستعمله لسه خشن. اللي لسه بيكون أقل بتحطه مع اللحمة مع الدجاج، بعطيك طعم أزكى من اللي بتقدر تشتريه، كل المكعبات هدول اللي بتلاقيهم. هي هون راح نمسك نفس الخضار ونحطها بجهاز أصغر طبعا، ما بعرف يعني مش راح يطلع يمكن معلقة قد ما هو صغير، طلع أصغر من إيديها. وتفره هون بصير بودرة كتير كتير ناعمة. وصحتين بتحطها بكل الطبخات اللي احنا بنعملها. ماشي، يلا صحتين يا شباب.